Morning حبايبي صف أول. How are you? Hoping that you are fine. What's today? Today is Thursday. What's today? Today is Thursday. يعني الخميس. What's the date? The date is 18th of November 2020. 18th of November 2020. اليوم عندنا dictation. ايش عندنا dictation؟ يعني إملاء. يلا مع بعض. dic، هون حرف ال C ايش صوته؟ ك ك. dictation. هلا هدول الحرفين احرف لفظهم شن، لفظهم شن. dictation. يلا مع بعض. dic dictation شن. هيها شن. هدول الثلاث احرف بلتفظوا شن. ايش هدول الثلاث احرف بلتفظوا؟ شن. Very good. اليوم الاملاء عندنا what is this. كيف بدنا نتعلمها؟ ال what W شو صوتها هي اول؟ وا. يلا نكتب مع بعض وا. ال H شو صوتها؟ ها خفيفة، يعني ما بتنسمع، ها خفيفة ما بنكتبها. ليه؟ لأنه لما نيجي نقرأها ما ببين الصوت وا، ففورا بيجي حرف ال A، فبنحفظ إنه وا وا فيها خفيفة. ال A A نفس الصوت أ وا وا. و it صوتها نفسه ات ات ات. هاي what. نعيدها مرة ثانية. وا وا H A T. هلا عندنا is. يلا مع بعض. is حرفين، هيها ال is حرفين، I و S. I و S، عيدوها من وراي. I و S. يلا is is is. نيجي ل this. هلا this احنا شو حكينا على هدول الحرفين؟ ذ. خلص احنا حفظناهم فما بدنا نتهجاهم، معروفة. ال T مع ال H تلفظ ذا، ال T مع ال H تلفظ ذا. Very good. هيدا شو ضل عنا؟ زي ال is هاي، نفس ال is هاي، هيها is نفس الشيء، is هون و is هون، فضل is و I و S. شايفين ما اسهلها؟ كثير سهلة صح؟ وعندنا question mark. ايش هاي اول؟ question mark، علامة سؤال. هذه sentence ولا مش sentence؟ لكن اسمها question sentence، يعني جملة سؤالية، يعني احنا بنسأل فيها. هاي ال sentence ال question. It is. يلا ايش ال it عندنا هون؟ I و T، بس I capital، فما لانها بداية الجملة بصير نحط I small بداية الجملة، بصير نحطها خطأ، لازم ايش؟ capital. هي I و it، هي it. ال is نفسها هيها هون صار ثلاث مرات مكررة ال is، فخلص حفظناها is. ال is ايش هي اول؟ هي فعل مساعد، عشان نعرف شو معناها. هي helping verb، يعني فعل مساعد. لا تنسوها دائما، ال is فعل مساعد، وهي للمفرد. لمين بتيجي؟ للمفرد. هي sharpener. هلا هلا sharpener. يلا ال S مع ال H شو بنلفظها؟ ايش صوتها؟ شو صوتها؟ يلا مع بعض. هاي حرف الشين، مع بعض. هاي الشين. شا شا، قلنا شا، قلنا ال A هنا vowel صح؟ هنا شورت ولا long؟ Short. ليش؟ لانه ما اجى بعد الحرف ال consonant، اجى حرف علة. Okay؟ نقول شا شا شا، الالف الف زي ا شا شا، هاي ال A. بعدين ال R شار شار، ها ر شار شار، بي بي بي، شار بي شار بي. وعندنا هنا E، هذا ال E بتلفظ ها شار بي شار بي شار بي شار بي. وال N ان ان، شو صوتها؟ ن ن، شار بي ن. ال E برضه هنا بتلتفظ نفس الشيء، شار بي ني ني، شار بي ني ني. وال R اخر حرف sharpener. وال full stop ما ننساها. ليش هاي ال full stop؟ عشان نعرف انها sentence. مزبوط يا اول؟ Thank you حبايبي. تبعتوا لي الفيديوهات يوم السبت، okay؟ تبعتوا لي الاملاء. See you، bye bye.